قال هناك امرأة أرادت الطلاق من زوجها بسبب الشخير، هل يجوز؟ بالنسبة أولا ننصحها أن تصبر وأن تعمل من الأسباب ما يبعد به شخير زوجها، لأن الطلاق قد يقال بكراهته، وهو كذلك أقل أحواله الكراهة إذا لم يوجد له سبب. الطلاق مكروه إذا كان بدون سبب في أصح أقوال أهل العلم. فعلى ضوء هذا ننصح هذه المرأة وهذا الرجل أن يحصل شيء من العلاج أو ما غير ذلك من الأسباب التي يذهب الشخير الذي تتأذى به هذه المرأة. بقي لو استمر هذا الشخير، فإن كانت هذه المرأة تتأذى بهذا الشخير ويقلقها هذا الشخير وتكرهه وربما يسهرها أو لا تستطيع أن تنوم، فلا حق في مطالبة الزوج بالطلاق، ولكن عليه فيما يظهر لي أنه يكون خلعا لا فسخا، فإن هذا من أقدار الله سبحانه وتعالى على هذا الرجل، فلها أن تطالب بالطلاق ولكن عن طريق الخلع، بمعنى ترد عليه ما أعطاها. وليس من العيوب التي يحصل بها الفسخ بدون عوض، لأن هناك عيوب في الرجل يحصل بسببه جواز الفسخ بغير عوض، كأن يكون مثلا يضربها ضربا شديدا بغير سبب، أو أنه لا ينفق عليها، فهنا لها أن تطلب الطلاق ويحصل الفسخ وليس له شيء.